كيفاش كتاثر اول حاجة كنديروها في الصباح على الانتاجية ديالنا في باقي النهار كامل. شوف معايا، فاش كنفيقوا في الصباح المستوى ديال الدوبامين في الدماغ كيكون في واحد المستوى طبيعي، واول فعل كديرو كيعتبروا الدماغ المعيار الطبيعي ديال الدوبامين على طول النهار. بمعنى انه الا بديتي النهار ديالك بشي حاجة كتفرز الدوبامين بزاف مده قصيرة بحال السوشيال ميديا او الهاتف بصفة عامة، فراه الدماغ ديالك غادي يتعود على هذا المستوى ديال الدوبامين وغادي يبدا يطلب نفس الكمية في النهار كامل. لذلك الا بغينا نديرو شي حاجة فيها كمية ديال الدوبامين قليله بحال الخدمة او القراية، فراه الدماغ ديالنا غادي يعتبرها شي حاجة مملة وغادي تولي كتبزز على راسك باش دير ديك الخدمة، والعكس ديال هادشي. فراه الا واحد بدا الصباح ديالو بالرياضة او تخطيط النهار ديالو، فراه هاد الفعل كيفرز واحد الكمية قليله من الدوبامين اللي غادي تخليك متحمس دير شي حاجة اخرى مفيدة في النهار ديالك. لذلك في الحل ديال هادشي هو تحيد عليك شي حاجة سميتها السوشيال ميديا على الاقل في الصباح، وحتى الا ما قدرتيش تبدا بشي حاجة مفيدة ما تبداش بشي حاجة خايبة اللي غادي تاثر على باقي النهار ديالك.